ليلة جمعة ومهانسين أحبابنا واقفين من الصبيح يم بابنا ركعة يردوني وثار وبهم يسوى تراب الله ويصيحون حار ترابنا صبحونا ويا هلا مصباحهم صحوي وما حد يسمع صياحهم دقت الباب وتوين ارواحهم دقت الباب وتوين ارواحهم قالوا يا عزازي القلب نريد نرجع ما نطوب وقالوا يشهاق نزلكم جابنا. الله يوفقك حسين الصغير. ان شاء الله مثل ما انطلق من هذا البرنامج محمد النداوي وموسى البولاني وهاي القصه مالتكم ان شاء الله تكون لك انطلاقه بهذا الموسم باذن الله. نعم مالك ضيف عليه من ساعه سيد رفعت من قد سبت دجالك وهذه هواي اصوات مظلومه ولا مالك هذا الكلام ما لنا علاقه به. هواي اصوات مظلومه اليوم طلعها هذا البرنامج بقصه طبعا شو وقت لحق ينظلم مظلومه لين لا حد داعمهم برامج لا حد مطلعهم تلفزيون لا حد قايل للعالم هاي اصوات احنا طلعناهم هذا البرنامج. هاي واضحه الصوره يعني هيك قصده ولا مالك. حسين الصغير نعم تمنين حسين التوفيق والصحة والعافية والدوام في خدمة سيد الشهداء إن شاء الله. وكنت رائع وقريت بصوتك وبإمكانيتك هاي الجميلة واللطيفة وأقنعت 4 من اللجنة. وأنا واحد ضغطت لك. تحياتي كل التوفيق. نعم أستاذ رفعت. حسين حبيبي موفق كنت مميز جدا يعني أتوقع لك أنه يكون عندك مستقبل إن شاء الله في خدمة الإمام الحسين. هادئ صوت نظيف الله يوفقك وإحساس نقي. نعم محمد الحلف. يقرأ؟ لا ما عندك؟ محد. نعم والله أنت صوتك يخبط للعباس وهاي الوقفة تجنن. الله يوفقك إن شاء الله. نعم أستاذ أحمد. أولا صوتك كلش حلو حبيبي إحساسك عالي وأنت تجنن وقفتك مال نجم هم يجنن هو كاريزما مشروع نجم والبياضات تموت.